أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران وسلطان يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران وسلطان وكل نافس على العقود وسالم وعابد عصود وتاريخ في طرق تدليل وكل تلميذ وسلبليل فبدعاء يصرف البلايا وبرجاء يوجب الخطايا يا ربنا إن الورى تضرع لأوليائك معا ليصوم إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وامنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفانا وجه لنا لطفا وامنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفانا أحمد مغنيا تعالى عن سنم وكان لي بكل سار وسنام أحمد مغنيا تعالى عن سنم وكان لي بكل سار وسنام أحمد مغنيا تعالى عن سنم وكان لي بكل سار وسنام خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع العدل وفي خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع العدل وفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة ما سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماء الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمعالم واكتب له اليوم بسارات الكريم لديك يا باقي مسيد لا يريم يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى مسارعا على الذي أعطيته مدادي مسمن مع صفا ودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمعالم ومن مدادي كل ما شاء يا من له وجه الإنسان يا ربنا صل صلاة طاهرة مع سلام لعداك خيرا على الذي أعطيت أقلامي مسمن بأفيد الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمعالم ومن مداد كله تفسيرا يا من لنا أرسلت بصيرا ومن خلامي كله تفسيرا يا من لنا أرسلت بصيرا يا ربنا صل صلاة نائرة مع سلام برداك سائرا على الذي أعطيته خرداسي بخدم ثم إلى أوتاسي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمعالم ومن خراتسي لو خد الخرد يا من كفاني عداك والمرد يا ربنا صل صلاة راخية مع سلام بالمراد باخيا على الذي خدمته قد أخرجت مني ويبي معا فخرجت سيدنا محمد والآل وصحبه
لي برورا يا ربنا صل صلاة مسكيا كل استقاء مع سلام مرديا على الذي أرديته سنينا مجاهدا مغتربا سنينا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وكل من خدم ما سرى يا من كفاني من وسع واخترى واعزم بوجهك الكريم عمري من المكارم وأصلح أمري واجعل فؤادي خزينة العلوم النافعات إنك المعطي العليم يا ربنا صل صلاة دارعة واجعل جواري أوتان عداك إلى الجنان سالمات من عداك يا ربنا صل صلاة جالبا إلى رداك لهداك خالبا على الذي جعلني لديهم كسبي مسلما عليهم سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال وكل منهم فوق المنام وعندك جاني سرور المنام يا ربنا صل صلاة شاملة للصلوات كلهن كاملة مع سلام لا يسالنا مياه مما يطرني جاتي حاميا على خليلك الحبيب عبدك أمدنا المختار نار جدك وآله وصحبه ولتجعلهم جميع خدمتي رداك الجاهلين يا ربنا صل صلاة جامعة كل صلاة ساعة خير خامئة مع سلام النور لا ينختم على الذي به عصاي منختم سيدنا محمد والآل وصحبه في العال والمآل وارفع جميع صلواتي اليوم لك وجنب للعدا والأمام يا ربنا صل صلاة عائلة بيني وبينك صلاة جائلة مع سلام جالب لما مساسحا لخيرنا ما لا نحب على وسيلتي إليك أحمدا والآل وصحبه وهم يحمدا يا ربنا صل صلاة سائبة بكل در ما سرى من سائبة لنا سعادة ورفعا وسعام يا مغنيا قد كنت لي بتوسعا على الذي به تقود للخرد بلا غدا ولا سن ولا مرد سيدنا محمد والآل وصحبه في العال والمال يا ربنا يا من تعالى عني يسلي كل سار وسنة مع سلامك على المصفع من خاد لي مخجل كل مدفع سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال واكتب له في كل ما مني صدر من خدم حلاوة بلا قدر واجعل صلاتي وسلامي خيرا عبادة لك تسافي ميرام واجعل حياتي عبادة تدوم له بسارة تقدم الخديم وارفع لعرشك وللكرسي نزمي هذا باسمك القدسي يا الله يا أحد إنك صمد يا رافع السماء من خير عمد سل بحق قل هو الله أحد على وسيلة نبيك الأحد
سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال وهب له يا رب من يوم الأحد على بزارات لدى كل عاد واجعل كتابتي مساء ياقوتا لو وسينا يزدري ياقوتا يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي ما لنا أو الملام وخادني إليك يا رب بك وختني بك له بك سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال وهب له يا رب في الإثنين فوق المنى والهاج من منين بخير آفة وخير قدر يا من كفاني كدرات الخدر يا ربنا صل صلاة دارعة كل المفاسد تزول تارعا إلى سوانا قبل أن تنتهي يا من لديه درري خدم يا مع سلام عمري يسلم من كل ما بي تجي سلم على النبي ورسول أحمد والآل وسلم وخطي أحمد ويمر في كل عبادة يا من له العباد والعباد وهب لخير الخلق في خات البشر يا خالقا جعلته خير البشر وجله يا رب في ثلاثة بمصدر رباع وثلاثة مما يسر أبدا وينفعهم يا من به در لخير يرفعهم يا ربنا صل صلاة لم يرام نزيرها ومثلها ليس ترام من الخلائق هلا من فضلام على جميعهم من فضلام مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد سيرا نورا لهم محمد والآل وصحبه في الآل والمال وابلغ يا ربي يوم الأربعاء يا باقيا مرويا ومسبعا ما فيه كل ملك وبشر يخبطه من شهد وبصر ما فيه كل ملك وبشر يخبطه من شهد وبصر وجعل في الأول ساعات بلا نهاية بقدر ساعات يا ربنا صل صلاة صافيا صدور قوم مؤمنين صافيا مع سلام صارف مفاسدا لخيرنا وسخوة وفاسدا على الذي بصره مدادي وخلامي سنين مودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال وفي الخبيث يبلغ فوق المنام يا من جعلته أمين الأمنام يا ربنا صل صلاة تسب من قصدوا ضر معا فتصبوا إلى سواي سرمدا مع سلام لخيرنا يصب من بهم سلام على الذي وجه جند الله الخالدين لسوي الملايين وسزوا لخيرنا كفارا كما ما الإخراج والإسفار سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمحال وحدد الأعداء تهديدا يدوم يصرفهم لخير عبدك الخديم وابلغ يا رب يوم الجمعة فوق المنام الذي قد جمع يا ربنا صل صلاة تبقى مع سلام ليقود سبحا
على الذي وهب الكتاب ولي لا يوجه الحتابا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال وابله يا رب يوم السبت وكل يوم يافعا من نبتهم وجل صلاتي هذه لديهم خير صلاة سليت عليهم واكتب له بها بصارات العهد وهب له الأيام من يوم الأحد واكتب له بها بصارات العهد وهب له الأيام من يوم الأحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.